باسم عباس يرد على علي مجبل لان قال عمار محسن محدد، علقت بيناتهم بالبث المباشر. عنده حدبه وما يعرف يركض. انا قلت علي قال البارحة. لا، هذا الشيء مرفوض نهائيا. لا مو مرفوض. لا لا مرفوض. لا مو مرفوض. علاوي. لا مو مرفوض. احتراماتي له، قسما بالله ما اعرف هو. جسمه، هيكله جسمه صحيحه لازم تكون. باسم انت هاي امور فنية، انت بعيد عن الامور الفنية، تزعل. عزيزي علي شنو؟ ثاني نقطة اتكلم لك البارحة ما حكيت بيها. عزيزي حبيبي. اتكلم لك عن التوافق العصبي العضلي للاعب، اللاعب انت غلط. انت ما عنده حركة تناسقيه ديناميكية للجسم. علي بالحركة. راح اتدخل. لا لا مو سلولي. علي انت حركة العداء. لا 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 مستبد برايك. لا مو مستبد برايي. لا لا مو خطا. لا مو خطا رايك. لانه انت تخلق. لا رايك مع كل احترامي. لا رايك انا اخليه لك، لا تقول لي رايي خطا. لا لا اقول برايه فنية. لان لما اتكلم لك انا عن لاعب هنا عند الحدبه تكون بطيء، لاعب بطيء، بهذه بالحوض يكون الدوران عنده بطيء. اخي العزيز انا هي مو مسالة انتقاص، انا مو بالصف قاعد ويا طالب، انا مو بالصف قاعد ويا طالب حبيبي. علي هو مو بالصياح ترى، هي مو بالصياح، هي بيها امكانيات فردية ولا بالصوت العالي، امكانيات فردية للاعب. لذلك انا جاي اقول لك الهيكله الجسم مو هيكله جسم لاعب. والحدبه شنو؟ مو لاعب، مو هيكل الجسم لاعب، اتكلم بكل صراحة. علي باسم هسه سؤال. لا يصير مثلا لحظة، انا اشوف بالنقاشات انا لحد الان هادي جدا. لا لا انا هم هادي. اي انت هادي؟ وين هادي؟ المخرج سمع هادي احمد. اتمنى من عنده بس لا لا تنصحني باسم تكون هادي ومن تتكلم بشيء منطقي. اسالك سؤال. لا ده منطقي انا. لا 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 مو منطقي، حكيك مو منطقي. لا لا منطقي وهذا انت اولا هذا تجاوز على. لا مو تجاوز، لا مو تجاوز، لا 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 ما له دخل. هذا لاعب طوبة، هذا لاعب طوبة، هذا لاعب طوبة عزيزي، هذا مو تجاوز. احنا ما قاعدين بالصف، احنا ما قاعدين بالصف، احنا ما قاعدين بالصف. لا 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 حبيبي، لا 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 كلامي دقيق، هذا لا دقيق كلامي. لا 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 باسم كيفك؟ خلي النهاية انتم بصف منو؟ باسم لو علي مجبل؟